الله الرحمن الرحيم. انا هنفذ لكم السكارف ده دلوقتي. السكارف ده انا كنت عملت عليه تصويت على صفحتي، على سكارفين، واحد لونه جري اللي هو اللون ده، وواحد لون اخضر ده اللي فاز بالتصويت. وانا طبعا بحيي كل الناس اللي صوتت سواء على ده او على التاني. في الفيديو ده للناس المحترفة، او يعني الشغل ده للناس المحترفة او اللي عندهم فكرة عامة عن الكروشيه. اما الجماعة اللي هم لسه مبتدئين فانا سايبه لهم لينك تحت الفيديو. ولو عجبكم شغلي وعجب سكارف ده، يا ريت تعملوا سبسكرايب لقناتي عشان يوصلكوا كل جديد. وان شاء الله هنعمل حاجات يعني على طول، حاجات حلوة هتعجبكم. ويلا بينا نبتدي الفيديو. هنشتغل بخيط إليس كلاسيك. دي الخيط المستخدم. هو طبعا فتلته عريضة شوية. بيتشغل بغرزة الإبر اهوت من 4 ل6. احنا هنشتغل بإبرة رقم 5 اهي. وطبعا معانا مقص الحاجات المستخدمة وإبرة كبيرة والأدوات اللي هي العلامات. نبتدي نشتغل كده. هنعمل عقدة. هنعمل أربع سلاسل. 4، 1 2 3 4. وهنقفلهم بالشكل ده بمنزلقة اهو. وهنشتغل 4 عمدان. هنرتفع 2 كده. وهنشتغل 4 عمدان بلفة. هنعتبر ده عمود وده عمود. 3 ادي 4 ودي 3 سلاسل. ونرجع نشتغل 4 عمدان بلفة تاني. 2 3 ادي 4. في ناس بيشتغلوا الشال من فوق كده، او اللي هو السكارف. انما وفي ناس بيشتغلوه من البداية كده. انا هشتغل كده من تحت لفوق، من عند من بداية اهوت اللي احنا عملناه اهو، من بداية الغرزة. هنرتفع 1 2 3. وهنلف الشغل كده ونشتغل في الغرزة نفسها اللي احنا ارتفعنا منها. نعمل 3 عمدان. ادي 2 ادي 3 وسلسلة. وندخل في ال3 عمدان دول، ال3 سلاسل دول اهو. نعمل 1 2 3. ونعمل 3 سلاسل ونشتغل 3 عمدان كده. 1 2 3 وسلسلة. ونيجي من بداية المروحة دي، من بداية ال4 غرز دول. دي 1 دي 2 3
4. البدايات اللي هي الحروف دي 4 ودي 4، واللي من جوه كله هنعمله تلاتات. خدوا بالكم الحكاية دي. هنرتفع تاني 2 3، ونشتغل في نفس الغرزة اللي ارتفعنا منها 3 عواميد بلفة. 2 ادي 3، ونعمل الغرزة اللي هي سلسلة، غرزة سلسلة، وندخل في السلسلة اللي قبل كده، اللي في السطر اللي قبل كده اهو، ونعمل 3. ادي 2، ادي 3، ونشتغل غرزة. وهنا في دي التلاتة اللي في النص دول، اللي هي المروحة او اللي بيقولوا عليها إيه، المروحة اللي هي دي اللي في النص دي، نعمل فيها 3. ادي 2 3، تلات سلاسل، ونعمل 3 عمدان بلف. 2 3، وناخد سلسلة، وفي العين دي السلسلة اللي تحت نعمل 3 عمدان بلف، وناخد غرزة، ونيجي في البداية دي او في النهاية 1 2 3 4. ونلف تاني، نلف الشغل تاني، ونرتفع 1 2 3، وفي نفس الارتفاع، الغرزة اللي ارتفعنا منها ادي 2 ادي 3 ادي 4. بنعمل الغرزة اللي ارتفعنا بيها اللي هي دي بنعتبرها واحدة، وبنقول نعمل 3 عمدان بلفة اهو، ونعمل غرزة سلسلة، وندخل في غرزة السلسلة اللي في السطر اللي قبل كده، ونعمل 3 عمدان بلفة. ادي 3، ونعمل غرزة سلسلة، 1 2 3. كل السطور هنعمل منها 3 وفي الجناب 4، وفي النص 3 و3، 4 و4 أو 3 و3 زي ما انتوا عايزين. ناخد غرزة وندخل في النص، ادي 1 ادي 2 ادي 3، ونعمل 3 سلاسل، وندخل فيها برضو ونعمل 3 سلاسل تانيين، 3 عمدان بلف، وغرزة. وفي الغرزة اللي تحت هنعمل 3
عمدان بلف وغرزة سلسلة، وفي الغرزة اللي تحت 3 عمدان بلفة وغرزة، ومن هنا في النهاية كده اهو هنعمل 1 2 3 4. هنفضل نكرر الكلام اللي احنا بنقوله ده، هنفضل نكرر الكلام اللي احنا بنقوله ده زي ما انتوا شايفين كده اهو. هنفضل نكرر، نقلب الشغل كده، ونرتفع بثلاث سلاسل، ونعمل 4 في نفسها 3 غرز، وبعدين نطلع هنا نعمل 3، وهنا مع غرزة سلسلة، وهنا نعمل 3، وهنا نعمل 3، وهنا نعمل 3، و3 سلاسل في النص و3 تانيين، ونفضل نكرر الكلام ده لغاية ما ننتهي من الشغل، نرجع لكم تاني. احنا كده خلصنا اهوت، ده اخر سطر اهوت هنخلصه اهو. زي ما قلنا انه سلسلة و3 عمدان بلفة اهو. ادي 3، 1 2 3 غرزة، غرزة سلسلة و3 عمدان بلفة، زي ما احنا اتعلمنا من اوله لاخره هيتعمل ب3 عمدان بلفة وسلسلة. وكده احنا هنقفل عشان نقفل الباقي. خدنا سلسلة، 3 عمدان بلفة، سلسلة، وفي اخر حاجة 3 عمدان. هنا ما احنا بنعمل 4 ما بنعملش 3. اخر سطر بنعمله، اول سطر بنعمله 4، واخر سطر بنعمله 4، البداية والنهاية. ادي 4. كده احنا خلصنا اهو، خلصنا السطر، خلصنا السطر كله اهوت. وايه احنا كده هنقفل بقى بالسطر الاخير. خليكم معايا. احنا قلبنا اهوت الشغل، احنا كنا بنشتغل لغاية هنا، خلصنا الغرزة الاخيرة اهي. بنقلب الشغل كده ونبتدي نقفل بقى. هنعمل نرتفع ب3 غرز، وهنيجي في نفس الغرزة اللي احنا ارتفعنا منها، وهنعمل ادي 2، ادي 3، يعني الغرزة اللي ارتفعنا بيها، وادي 1 2 يبقوا كده 3. هنعمل غرزتين، وهنيجي في نفس الغرزة تاني نعمل 3 تانيين. ادي 2 3 كده، بقت صدفة كده مروحة. وهندخل في هنا كده من غير ما ناخد غرزة بقى، وهنطلع كده بمنزلقة، ونرجع نرتفع ب3 تانيين، وناخد 1 2 كده، 2 كده، ادي 3، وغرزتين سلسلة، ونرجع تاني 1 2 3. ممكن لو عايزين تعملوها على 2 مفيش مانع،
لو عايزين تزودوا انتوا حرين، بس هو يعني ايه على 3 و3 6، وبينهم سلسلتين. في ناس تعملهم على 2 و2. هنيجي ندخلها هنا تاني كده ونعملها منزلقة. ندخلها هنا منزلقة كده، ونرتفع ب3 سلاسل، ونكرر 1 2. ادي 1 2، ادي 3، ونعمل غرزتين سلسلة، ونعمل 3 عمدان بلفة اهو، وندخلها في دي كده اهو اهو، من غير لفة ومن غير حاجة. ناخدها منزلقة ونرتفع ب3 سلاسل، وناخد 3 عمدان بلفة، منهم العمود اللي بدأناه اللي هو ارتفعنا بيه ده هنعتبره عمود. ادي 1 اللي ارتفعنا بيه، 2 3، وادي غرزتين سلسلة، وادي 3 عمدان بلفة تانيين، 2، ادي 3 كده. يبقى احنا ماشيين اهو زي ما انتم شايفين كده كده، ونكرر لغاية ما ننتهي لغاية الناحية التانية. 3 عمدان بنرتفع ب3 سلاسل، وبعدين نعمل 1 2، يبقى 1 2 3 اللي ارتفعنا بيه نعتبره 1 2 3 و2 سلسلة و3 تانيين، وبندخلهم في الفتحة بتاعتنا اللي احنا بنعملها من كل مرة، وناخدها منزلقة ونعمل نرتفع وناخد 3 زي ما انتوا شايفين كده، ونكرر لغاية النهاية. وانا معاكم كده قفلنا السطر اهوت، وقفلنا كل الشغل. وقطعنا الفتلة، وهنبتدي بقى ايه، هنبتدي نقصقص الخيط اللي هو الفرنشات اللي تحت ده. نقصقص زي الاطوال اللي انتوا عايزينها بقى كده، الاطوال اللي انتوا عايزينها. انا هاخد كل واحدة، كل فردتين من دول كده كده زي ما انتوا شايفين، نجوزهم كده يبقوا قد بعض كده اهو كده، ونجيبهم نمسكهم من هنا كده، نيجي هنا في الشغل اهو، نلضم الخيط كده في اي فتحة من الفتحات كده. الفتلتين طلعوا اهم، نعملها زي الدايرة كده، ونجيب الاربع فتلات دول كده، وندخلهم كده اهو، ونشد الخيط اهو. هناخد 2 تانيين كده من الخيط، نجوزهم كده يبقوا قد بعض اهو، ونيجي على الدايرة دي، الحلقة دي، ونيجي هنا مثلا الغرزتين اللي احنا عاملينهم في نص الصدفة دي، او في نص الفستونة دي اهو، ونطلع كده اهو، ونشد كده. هناخد 2 تانيين. لازم كل الاطوال يبقوا قد بعض لما نيجي نقصهم،
واحنا مش بنقص، يعني هو ملهوش معيار، انما انتوا بتقصوا المسافة اللي انتوا عايزينها. ادي هوت، امسك من هنا ومن هنا كده، امسك من هنا ومن هنا كده، واجي على الدايرة دي، اخليها في صباعي كده، واروح ماسكاها كده، وجاية في وسط الفستونة دي كده، او في وسط الصدفة دي، ادخلها كده اهي، الدايرة اهي، الحلقة اهي، اخد كل الاربع فتل كده وادخلهم كده اهو، واشد كده. هجيب كمان اتنين ونتفرج عليهم بيتعملوا ازاي اهو. المفروض يبقوا من تحت قد بعض، عشان ما نضطرش نقص حاجة. بالنسبة للمروحة اللي احنا عملناها دي، او الصدفة دي اللي هي قفلنا بيها دي، ممكن يبقى لو خيط سميك زي اللي انا بشتغل بيه ده، يبقى محتاج نبقى نعمل عمودين وعمودين عشان ما يبقاش تقيل. انما لو الخيط رفيع نعمل اربع عمدان وثلاث سلاسل واربع عمدان. ادي الشكل النهائي بتاع الفرنشات زي ما انتوا شايفين كده. ونكمل كل السطور ونوريكم النهاية بقت ايه. ده السكارف اهوت اللي احنا اتفقنا عليه، اللي احنا صوتنا عليه، هو ده. اتمنى ان هو يعجبكم. عايزين تعملوا شال بالكروشيه، دوسوا هنا. لو عايزين تعملوا سليبر رجالي، دوسوا هنا. لو عايزين تعملوا لكلوك اطفال ماركة نايك، دوسوا هنا. ياريت تشتركوا في قناتي من هنا.